مرحبا، يسعد اوقاتكم، معكم الشيف فادي. طبعا بعد غياب دام 5 سنين اليوم رجعت لكم باول فيديو بناء على طلب كثير من المتابعين. بالفترة الاخيرة اجاني اكثر من 40 الف comment، بشكركم جميعا على تعليقاتكم الحلوة. وبمناسبة رجوعي اليوم حابب اقدم شغله حلوة. اذا هالفيديو بيوصل ل 50 الف like حربح 100 شخص، كل شخص منكم حيربح 100 دولار، وحتوصلوا وين ما يكون 100 شخص، بشرط يوصل هالفيديو ل 50 ألف like. ورجوني تفاعلكم، وهي رجعت بناء على طلبكم. وهلا خلينا نروح نشوف الوصفة. اليوم وصفتنا عبارة عن وصفة فرانشيسكو الدجاج، مكوناتها كتير سهلة وبسيطة ونتيجة ولا أروع من هيك. واللي بيعرف الشيف فادي فخلاص ضامن النتيجة 100%، لأنه الشيف فادي هو الأقدم هون. عندنا دجاج، فطر، ذرة، وأشقوان أو جبنة موتزاريلا. خلينا نبدأ. اليوم عندنا صدور الدجاج مثل ما شايفين منظفة وجاهزة، بدنا ننظفها كمان شوي من هالعروق، وبدنا نقطعها بهالشكل. هلا خلصنا تقطيع مثل ما شايفين، قطعناهم بهالحجم. هلا مرحلة التحضير، تفضلوا معي. هلا مثل ما شايفين شغلنا الغاز، مقلايتنا، شوية زيت نباتي، وبدنا ننزل بالدجاجات اللي قطعناهم. مثل ما شايفين هلا استووا معنا نصف استواء تقريبا، بدنا نقلبهم شوي وبننزل عليهم بالفطر، شوية ذرة وجبنة قشقوان. بهالشكل. هلا مثل ما شايفين بدنا نضيف شوية ملح حسب الرغبة، وشوية فلفل أسود أو فلفل أبيض، ما في أي مشكلة، وبنقلبهم. هيك وصفتنا بتكون صارت جاهزة، وبتحصلوا على نتيجة ولا أروع من هيك. هاي الطريقة الأصلية والتمام. هلا دقيقة وبنكفي بقية الفيديو معكم. وهيك وصفتنا صارت جاهزة. هلا هون عندنا خبز الفينو، سمونات صغار، وعندي كريم توم، فيكم تختاروا كريم توم او مايونيز، ما في اي مشكلة. معلقة صغيرة كريم توم مثل ما شايفين بهالشكل، مسك هيك بهالشكل. عندي هون فرانشيسكو ولا اروع من هيك، شي بشهي، والريحة على كيفكم. بنعبي بهالكمية واللي بعدها. وهيك وصفتنا صارت جاهزة مثل ما شايفين، وهلا بدنا ندوقها معكم. شوفوا لي على هالجمال. يا سلام. هلا بدنا ندوقها معكم بهال view الحلو. شي من الاخر، هذا الطيب. وصفة بسيطة. نكهة ونتيجة ولا أروع من هيك. بتمنى تكون عجبتكم، ولا تنسوا تعملوا like و share واشتراك بالقناة، وإلى اللقاء.